الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. शुरू कर दो. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عواتقها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل من إلى الشيخ الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بيت الفتوح في كل مالك البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ونفعنا بعلومكم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال باب تقرأ هذا يسمع من القرآن. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن ابن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير بن ابي صالح بن مخرمة وعبد الرحمن بن عبد القارئ حدثاه انهما سمعا عمر بن الخطاب يقول سمعت هشام بن حكيم رضي الله تعالى عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاستمعت لقراءته فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يقرئها رسول الله صلى الله عليه وسلم فكنت أصابره بالصلاة فتثبت حتى سلم فلفقته بردائه فقلت من أقرأك هذه السورة التي سمعتك تقرأ فقال أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت فلم تقرأنيها على غير ما قرأت فأضربت به أقوله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على حروف لم تخرجيها فقال أرسله يقرأ يا هشام فقرأ القراءة التي سمعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يا عمر فقرأت الذي يقرأني فقال كذلك أنزلت. إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل ميسر لما خلق له ميسر لما يؤمن. وقال مجاهد رحمه الله تعالى يسرنا القرآن لنذكرك به صادقا وفرنا قرآنه عليك. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يزيد قال حدثنا مطلب بن عبد الله بن عمران رضي الله
وكان بين هذا من جنب وبين الأنصاريين مد الضيفاء فقمت عند أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه فقلت إليه طعام فيه لحم فكان عنده رجل من بني بيت الله كأنه على الموالي فدعاه إليه فقال إني رأيته يأكل شيئا فقتلته فعلمت فآكله فقال هل نحدث عن ذلك إن يأتي النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من الأشعري فنستحمله فقال والله لا أحنق وما عندي ما أحنق فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بنبي فسأل عنا فقال أين أنه الأشعري فأمره بقصد زوج الغر الزلال فانطلقنا قلنا ما صنعنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحملنا وما عنده ما يحملنا ثم عملنا فأخذنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه والله لا نملك غدا ولا تعد إليه فقلنا له فقال لنا أحلف ولكن الله عملكم ذني والله لا أحلف على يميني فأرى ليلها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير منه وتعلمتها وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا مرة بن خالد قال حدثنا أبو ثمرة الزبير قال قلت لابن عباس رضي الله عنه فقال قدم عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إنا بيننا وبين المشركين من العذراء وإنا لا نسير إليك إلا في أشهر الحرم فمرنا به من الأمر إن عملنا به دخلنا الجنة وندعو إليه من وراءنا قال آمركم بأربع ونهاكم عن أربع آمركم بالإيمان بالله وهل تدرون ما الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وتؤتوا من المولى ما الخلفة وأنهاكم عن أربع لا تشركوا في الدفاع والنكير والسموم المزفتة والخلقمة وبه قال حدثنا قتيبة بن قال حدثنا ليس الثاني عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه السوار يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أيهما ملكتم وبه قال حدثنا عن الرحمن قال حدثنا عماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه السوار يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أيهما خلقتم بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن مسيلم عن مبارك عن النبي حدثني أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله المظلم ممن ذهب يخلقوا كخلقي بل يخلقوا ذرة أو يخلقوا الرحمن الرحيم باب قراءة الفاتحة والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم ليس مثل خنازرهم وبه قال حدثنا عتبة بن خالد قال حدثنا عبد قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالوقت الساجد ومعتكف عليه معتكف والذي لا يقرأ القرآن كالولد ومعتكف لا ريح لها ومثل الفاسد الذي يقرأ القرآن كمثل الميمنة كمثل العنكبوت وأبواب لا ريح لها بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر بن الزهري قال حدثني أحمد بن صالح قال حدثنا أنس قال حدثني يونس بن شهاب قال أخبرني أن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير قال عائشة رضي الله تعالى عنها سأل الناس النبي صلى الله عليه وسلم عن القرآن فقال إنه ليس بشيء فقال يا رسول
وترى الزجاج ويخلطون فيه أكثر من 100 كتبة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القران لا يستيقظون راقيا ويمرقون من الدين كما يمرق الامر من الرميه ثم لا يمرقون فيه حتى يمر السهم الى موضعه قيل ما سيمهم قيل سيمهم النحل او قال التسديد. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث الشيخ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة اليماني الجعفي البخاري رحمه الله نفعنا الله بعلومه أنه قال باب قول الله تبارك وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.